الجزائريين تيعيروا دائما، تيعيرونا وتيعيروا الملك وما توصلوناش، وحنا راه عندنا ملك وانتوما راه ما عندكم والو، وانتوما وحاقدين ومحسدين ومكرهين تتكرهونا. اي واحد تيهضر علينا تيكرهنا، فيكم السم لانكم ما توصلوش علينا. ما عندكمش الفلوس، ما عندكمش الامكانيات، ما عندكمش القوت اليومي، ما عندكمش الفلوس باش تجيو تعطونا حتى في الارض ديالنا، تتمشاو تتشموا هنا، تتشوفوا القصور اللي عندنا والاوطيلات والمغرب كيفاش ولات، نتوما باقيين تتهضروا، باقي ما بغيناش. وعاش الملك، وحنا عندنا ملك، وشوفوا نتوما اش عندكم. واو، وانا تنبقى وتنشوف هذا السم وهذا الحقد اللي تيخليك بنادم، والبنان ما عندكمش، وبنان ما لاقين ما تاكلوا، وحد كاين غير في الهضره والجروبات، وداك اللي كان تيصور تتصور سيدك. وعاش الملك، وتالحماق على ملكنا، وتحماق علينا، وتخدم لنا بلادنا. وعاش الملك، وبلادنا واعره، وحنا الطب.